السلام عليكم أعزائي التلاميذ، كيف حالكم؟ كيف حالكم يا أيها المجرجرات ويا أيها المغبونات؟ كيف حالكم وأنتم تصومون في رمضان؟ ها؟ كيف حالكم وأنت تقولي لوالديك خليني نروح بابا نصلي التراويح، وانت تروحي تتلاقي مع حبيبك؟ كيف حالكم وانت تبعتي خوك يشري لك مسكين هو صايم باش ديري لحبيبك تيراميسو وتقولي له نتلاقوا من الفطور نعطيك التيراميسو واعطيني bisou. واعرة هذه، واعرة هذه، واعرة تاع نعطيك تيراميسو واعطيني bisou. لا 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 لا، كيما شفتوا في العنوان، خليه يتوحشك يا مدام، حمبوك خليه يتوحشك يا مدام، يا مدام، يا مدام، نجيبوا لك الجاه غير خليه يتوحشك يا مدام. برحمة اللي ماتلك والله يخلي لك اللي راهم حيين، خليه يتوحشك يا مدام، خليه يتوحشك يا مدام، خليه يتوحشك مدام، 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 خليه بتهبلوني ولا كيف؟ خليه يتوحشك. Calm down سيفو، calm down، calm down، calm down سيفو، calm down سيفو، calm down سيفو، calm down. غادي تقولوا السيدة لا خوتي لا، هذه طريقة أنا نديرها كي نكون منيرفي، نقابل المراية ونقعد نديرها، اقسم بالله نقعد نضحك، صاي يجيني الضحك، صاي نتكالما. هذه طريقة والله ديروها شابة شابة. كي تكوني منرفة، تكوني منرفة خير من تروحي ديري حاجة في روحك، تشربي جافير ولا تقيسي روحك ولا، parce que غير انت اللي خاسرة. قابلي المراية قعدي ديريها، يجيك الضحك اقسم بالله. غادي نبدو باللي راهم mademoiselle، mademoiselle، نروحو اللي راهم مدام. يعني مدام انا pour moi كنسموها mademoiselle، parce que انا pour moi بغاو يقولوا مدام حبسوها في النص، mademoiselle، mademoiselle، mademoiselle حاضر، مدام حاضر، مدام يعني متزوجة، مادمازيل مازال، مازال انا كاع مازال. دركا صاي، دركا غادي نحكو شوية sérieux والله العظيم. كاين شحال من الوحدة، شحال من النساء، ماشي كاع mais كاين بزاف من هذا النوع والله العظيم. كي تقول لصقه قول فلانه، تعرفوا شنو هي اللصقه؟ حنا نقولوا كولا، بالولايات الاخرى يقولوا اللصقه، اللصقه، اللصقه هي هذيك تلصق، هي اللصقه هذه. كي تقول لصقه قول فلانه، قول عايشه ولا قول الهام ولا قول سوسو ولا قول فاتي ولا تاتي ولا كاكي ولا، المهم كاين اللي لصقه اقسم بالله العلي العظيم غير لصقه. كاين اللي تخلي هذاك الراجل اللي معاها يندم النهار اللي تلاقى بها النهار الاول، ولا يندم النهار اللي قال لها عجبتيني، ولا قال لها باغي نتزوج بيك، ولا يندم يندم يندم، يقعد يطلب في ربي يا ربي يا ربي شدرت تحتك باه صلت عليا وحده كيما هذه. اقسم بالله غادي تقولوا لي راك تابيوزي، راك تزيد فيها، اقسم بربي ما راني نزيد فيها. كاين اللي صامته، كاين اللي غير تنوض، كاين اللي ما عندها والو في حياتها والو، ولا كاع عندها هي في راسها هادو الصوالح والو، يعني قرايتها، خدمتها، والديها، كيما نقولوا حنا projet تاعها، les rêves تاعها، le but تاعها، هادو كاع والو. تحيا فلان في راسها فلان، تنوض الصباح لازم هو الاول تبعث له، كل نص ساعة تبعث له coucou ça va وين راك شاك دير عمرة، coucou ça va وين راك شاك دير عمرة، coucou ça va عمرة، coucou ça va. اقسم بالله كاين اللي ما تحباش، ما تحباش. كاين اللي توصل بالك تقول له كلمة نبغيك وتوحشتك في النهار، بالك واحد 20 خطرة بالقليلة، 20 خطرة 30 خطرة بالقليلة تقول له كلمة نبغيك توحشتك، بلا les appels، بلا les messages، بلا تاع تشوفه وقتاش دخل يكونيكتي، وقتاش خرج يكونيكتي، وقتاش. وكاين اللي كي يتبدل عليها يتبدل، يتبدل، يكره، يكره، باينة احنا رجال كاع نكرهو وحده صامته. وريني راجل يبغي وحده صامته نكرهو. نبغوا شوية اهتمام، بصح ما تسمعيش. اقسم بالله كاين اللي كي تشوفه ما بانش ولا يومين ما عيطلهاش ولا تروح له للخدمة، عاد تروح عند وين يخدم، تروح عند وين يجمع، تبعت لصحابه، عندها صاحبه تبعت لصاحبه normal، خويا سلام انا مدام فلان شفته ما بانش حنبو، تولي مع صاحبه contact غير باش كي ما يبانش تبعت لصاحبه وتقول له حمبوك ما تقولهش، وهو قال له على باله. شوف قمة الجهل. قريش وما داروهاش هذه في يامات قريش وما داروش كيما هكا. صانطه كاين اللي حتى توصل، اقسم بالله العلي العظيم توصل تروح لدارهم طبطب عادي بكل وقاحه، ما عندهاش واش تحشم به، ما عندها اصل تحشم به، ما عندهاش على واش تحشم. تروح طبطب تحل عليها امها، سلام سلام موا بنتي شكون نتيا؟ فلان يسكن هنا، واه انا امه شكاين. تقعد تقول لها انا يا ولدك ونبغيه ويبغيني وطمعني في الزواج وقال لي نبغيك نتزوج بيك. يا ودي السيد ندم اللي قال لك نبغيك نتزوج بيك. كاين اللي قال لها يا بنت الناس انا عقليتك ما بغيتهاش و le genre تاعك ما نبغيش، لا غالب لا صاي قلت لي نبغيك. صاي قلت لي راني ناويك للحلال، الله يسهل عليك خويا، الله يسهل عليك خويا. قلت لي راك ناويك، قلت لي راك ناويني للحلال، الله يسهل عليك، ما كانش رجوع. اقسم بالله توصل تروح لدارهم والسيد يخلع يتقرمل، يدخل للدار ما تقول له هذاك شكون جات اليوم، يقول لها خالتي فلانه ولا عمتي فلانه، لا ولا هذيك المهبوله هذيك اللي راك معاها. ربي وطامعه باللي غادي زعما كي دير هي كيما هكا غادي يقول عمري راها تساكريفي على جالي وما عندهاش الوجه، عمري جات عندي للدار هادي وغنتزوج بها. ها حشمي اختي، اقسم بالله العلي العظيم ما عندكمش عقل، والله العظيم ما عندكمش عقل. تخموا به شوية، غير شوية غير شوية غير شوية. على بالي باللي المراة تخمم بالمشاعر والمراة ناقصه دين والراجل يخمم بعقل، على بالي على بالي، بصح ما عندك شوية عقل، غير شوية غير شوية منا ولا شوية منا ولا شوية منا، هكا هكا شغل باغية مليحة زعما تخدمي بها، والو والو. اقسم بالله العلي العظيم كاين اللي تالمو اللي ما يلقى عليها وين باش يليكيديها يقولها يعايرها انتيا وفيك وما تسويش وانتيا كي الكلبة تجري مورايا، روحي خطيني يلي ما عندكش اصل يلي ما عندكش فصل انتيا من. اقسم بالله تي خامجه وفاعله ودايره ودايره غير باش تخطيه، وهي والله العظيم لاصقه فيه لاصقه فيه. كاين اللي يبعث صحابه يقول لهم هذيك فلانه وعايروها وقولوا لها ولا تخطيني، وهي والله العظيم على بالي كاين شحال من وحده غادي تقول لي يكون عندها شوية وعي تقول لي خويا راك تزيد فيها ما كانش كيما هكا. اقسم برب العزة لا كاين شحال من وحده درت لها متابعه حكات لي كيما هكا وتحلف وقالت لي باللي كيما هكا، وفي التالي كي قلت لها اختي انا وخلعت، قلت لها اختي راكي من نيتك؟ ايه قالت لي واش دير نحبو، ايه قالت لي نحبو. اقسم بالله كيفاش راكي باغية يتوحشك وكيفاش راكي باغية تلقي انسان يبغيك ويتوحشك، ولو ما تكونيش عاطيه قيمة لروحك وما تكونيش معزة روحك وعندك كرامة، كيفاش راكي باغية، كيفاش راكي باغية انسان يتوحش وانتي ما خليتيش مابا يحك راسه، ما خليتيش مابا يحك راسه وين ما يدور يلقاك. surtout اللي راكم متزوجات، راكي متزوجة على الشيطان يا بنت الناس، ما تتبعيش صحاباتك ولا تتبعي les films ولا المسلسلات ولا ها déjà غير هم الدنيا وزيدي همك. اقسم بالله معكم sérieux والله دركا راني نهضر sérieux. imaginez الراجل هم الدنيا وهم برا والتخمام والمشاكل، وتزيدي انتيا بالنكد تاعك وبالشكل تاعك وتبدلت عليا ما تتوحشني ما راكش منا ما راكش منا. لو كان نروحو نشوفو la relation تاعكم كيفاش راكي تعامليه في الدار نفهمو beaucoup de choses، نفهمو علاش. imagine السيد ينوض صباح بالرقاد يلقاك تيا en face ليه هكا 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 قريبه ليه هكا وبلا ماكياج، يعني نضحك والله نضحك، نعرف بلي انا بنات بلادي كاع شابات بلا ماكياج، نعرف يلقاك هكا. صباح الخير، صباح الخير، تدير لها صباح الخير عمري، هذيك ريحة الفم، ريحة الخنز تاع الصباح، صباح الخير عمري. ينوض مسكين هكا يغسل وكاع يجمع باش يتقهوى، يا الصباح يا فتاح يا رزاق، يلقى مرته en face ليه. وراك وراك والزمن طويل. اقسم بالله يقول معليش يا سيدي، يلبس هكا يجي خارج يلقاها عند الباب. عمري كي تجي خارج قيس الزبل وهاش تشري، كي تجي جاي وهاش تشري وهاش تشري وهاش تشري، ايوا الموت عليك ومنا وما تقابرش وما ديرش وما ديرش وما ديرش. وحنا الرجال الصباح ما نبغوش نهضروا، اقسم بالله حنا الرجال عندنا فوبيا تاع الصباح، كي نوضوا نهضروا ما نقدوش نهضروا الصباح. كاين اللي الله يبارك عليها ما شاء الله عليها تنوض كيما هذاك ال rappeur، كيما ال rappeur سنوب دوغ، وانا كنا فيه وانا كي وانا سي تو تو ويتس كي. كاين اللي ترابي ما شاء الله ما شاء الله، كاين تنوض تهدر تهدر تهدر. كيفاش راكي باغية تا يتوحشك، وكيفاش راكي باغية تا يولي يبغيك، وكيفاش راكي باغية تا يعاود غير par exemple يقولها زعما نخرج الربعة، نخرج من الخدمة 4:30 من داري يكون في الدار، الربعة قل 20 قل 25 تعيط له تليفون، وراك اش راك دير مع من راك؟ عاود يقول لها تلاقيت مع صاحبي رانا نتقهووا، ايوا قاس تجي مازال ما تجي مازال ما يدخل للدار تاني، مع من راك تكونيكتي، مع من راك تهدر، مع من راك تساوي، مع من راك، مع من راك، مع من راك، مع اش راك دير، مع من راك، اش راك دير. اقسم بالله غير تكرهي لا حياتها يا مدام، والله العظيم. انت هكا في راسك زعما تاع انا خاصها يكون تحت السيطرة، لازم نكون مسيطرة، لازم باش ما يديرش هاك وهاك. بالعكس قال لك الضغط يولد الانفجار. دروك هو راه ساكت ساكت، انت راكي تضغطي هو ساكت، انت تضغط، غادي نهار اللي يطرطق لك يا مدام. شفتي الكوكوطه، تعرفي الكوكوطه مدام، نهار اللي تكون الضغط داخل الضغط الضغط ويجي النهار وين تطرطق لك في وجهك، يعني هذه كيما هكا يولي هو كيما هكا يدير لك يا مدام. خليه يتوحشك، اعطيه شوية l'espace، اعطيه شوية، خليه يتوحشك، خليه يشوفك هكا شوية من بعيد، خليه يتوحش هضرتك، يتوحش même راكي معاه في الدار ومتزوجه معاه، خليه يتوحش ضحكتك، خليه زعما par exemple لعبيها يومين وانت كاع العام وانت تضحكي وانت كي البهلوله، لعبيها يومين ولا وانت هكا زحفانه ومشنفه، تشوفي يجي عندك يقول لك مالك يا عمري، نضاري نشوفك تضحكي، نضاري نشوفك دايرة l'ambiance، مالكي اليوم. surtout لازم خطره هاك خطره هاك اختي، خطره هاك خطره هاك، كيما هكا الراجل يتوحشك اختي، ما تقعديش موراه وين كنت مع مراك، وين كنت مع مراك، وين كنت مع مراك، خلي شوية، خلي لا شوية l'espace بيناتكم. Donc tout simplement هذا هو المعنى من la vidéo، انك تخلي له l'espace وخليه شوية يتوحشك. هذا الراجل هكا اختي، بغيتي بغيتي ما بغيتيش الله يسهل عليك، الراجل ديال هكا، الراجل يبغي اللي تعطيه شوية اهتمام، من بعد تجبد عليه شوية، بعد تسمح فيه شوية، من بعد الراجل ديال هكا اختي، عاود اش نديرو لك بنت عمتي، ها هذا حد اللي كاين. Donc كيما العادة والعوايد باش ما نطولش عليكم la vidéo، و je pense ما تزعفوش مني، راني بغيت نضحككم شوية، sérieux sérieux تاني ماشي مليح. Donc كيما العادة والعوايد اللي خاصها متابعه ولا استشاره، ها هو الانستغرام تاعي، شوية دعم خوتي، شوية des j'aime، شوية partage، موت عليكم، à la prochaine.